السلام عليكم. درهم بحال السلام، ولا كاين واحد الحاجة انا حبيت نسقسي عليها نديرها لكم تلفزيون. السلام عليكم. هذه c'est quoi درهم مثلا؟ تريده. وهذه المقرنه. هذا تليتلي. حنا كاين ناس عندهم يقولوا على هذه شخشوخه، حنا نقولها تريده. Ça dépend واش من بلاد انت. حنا جزائري. Non، حنا كاين في الجزائر كاين قدام شخشوخه. انا يعني كاين الشخشوخه القسنطينيه اللي بالظفر، وكاين الشخشوخه البسكريه اللي حنا نقولوا لها شواط. شواط. حنا هذيك نعيطوا لها شخشوخه. Voilà، وحنا نقولوا لها شخشوخه بسكريه. بسكريه، والشخشوخه تاعكم حنا نعيطوا لها تريده. ما غالطين فيها. بالك شو انتم تقولها بالك. دائما من قسنطينه. من قسنطينه je suis guide touristique de touristes. الله يبارك. انا تلاقينا مع guide touristique الوطنية TV. شوف قول لي معليش معليش ça fait plaisir تلاقينا بك زهر. D'accord ان شاء الله. قول لي انت زهره ولا هنا مع الورد. قول لي انت وشنو هاو زهر الورد. قول لي برك انت الحاجة المليحه وشنو هو الاكلات الشعب التقليدية تاعكم الشعبية تاع قسنطينه؟ تاعنا مليحة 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 ولا يعرفوها الناس ولا اللي ما يعرفوهاش؟ شوف ماذا بيا اللي يعرفوها ولا اللي ما يعرفوهاش. عندنا طاجين مشماش، généralement الناس ما يعرفوهاش. طاجين مشماش غير ولاد البلاد لهنا اللي باش يتخدم. يتخدم، نعطيك la recette donc. واش يكون طاجين مشماش؟ C'est quoi زعما؟ C'est de la viande، لحم مرحي بولات ويقليوه في العظام والفرينه. بالمرقه avec sauce. Avec sauce blanche. هذه قسنطينيه. هذه parmi، ما عندناش واحد، عندنا بزاف لو كان نقعد معاك نحكيهم. صح نقول ان شاء الله. لا لا traditionnel يعني التقليدي، الاكل التقليدي تاع قسنطينه. تقليدي par exemple التريده تاعكم. تشخشوخه، حنا عندنا التريده تاعنا ما عندكش تاع كسكاس. التريده تاع كسكاس، كاينه التريده تاع كسكاس حنا نقولوا هذه ماشي هذه. لا لا، واحد يقولوا لها تاع الموس، حنا نقولوا لها التريده تاع الكسكاس. هذه هي. هذه الكسكاس، هذه c'est une pâte ويقصوها des carrés هكا، mais ça dépend، لازم تكون مرا بالساس باش تولها، parce que sinon تيجي ملبزه ونقولوا لها تريده مركزه. مركزه، نضحكوا على هذيك المراة. نضحكوا عليها، بارك الله. نعلموها. ما نعطلوك الشيخ. Merci. شكرا، merci beaucoup، merci beaucoup.